اول إشي يزيد أيوة. طبعا للوصفه في البدايه رح نحضر للبن شاكريه، بتختلف عن المنسف عنا انه احنا المنسف نعمل بالجميد، لكن الشاكريه احنا لازم نستخدم لبن. فاللبن اللي رح استخدمه هو هون عندي لبن الزبادي. هو يعني لبن الزبادي كل ما كانت نوعيته كويسه كل ما بتاخذوا طعم اطيب للبن، فعشان هيك انا هون رح استخدم لبن المراعي. طبعا اللبن ايش عملت فيه؟ طلعته شوي من الثلاجة، تركته على الطاولة تقريبا مدة ساعة، ممكن تتركوه ساعتين. أنا صراحة اللي بحب أتركه شوي برا عشان درجة الحرارة ولا درجة عشان الحرارة، وعشان بدي إياه هيك ياخذ شوية حموضة. يعني حتى يحمر. إنه أنا يعني بحب إنه هيك ما يكون، يعني بحب شوي تاريخ يكون قديم. أوكي. فبتحس إنه هيك النكهة جد طيبة. فهلا هون رح ننزل علبتين من اللبن. عندي هون العلبة الثانية. بسم الله. سبحان الله، هاللبن اختراع عظيم. مش عادي. اي شيء باللبن زاكي بتحسي كمان. طبعا مش عادي مش عادي. بسم الله. خصوصا اذا كان لبن جميل يعني. لبن جميد، لبن عادي. هلا ايش؟ حطينا اللبن. هلا هون بدنا، لانه لبن لحاله لازم نستخدم النشا، فهلا هون تقريبا راح احط ملعقتين كبار من النشا. نشا البيروتي. بهاي الفرصة بنعيد على كل فريق البيروتي البيروتي. نعم. كل عام وانتم وكل عائلاتكم بألف خير يا رب. رحلة كانت حلوة مدتها نعم 30 يوم مع منتجاتكم بكل مكان وبأكلاتنا ووصفاتنا وبمطبخنا صح. الحلو. شكرا بيروتي. هلا يزيد بدي أيوة. احط المكون اللي دائما احنا بنختلف عليه. ايش هو؟ المكون اللي دائما احنا بنختلف عليه طبعا اللي هي البيضة. البيضة. هاي البيضة اللي عاملة المشاكل. بس هلا أنا بحكي لكم عني شخصيا، يعني هي أنا دائما ما استخدمت جميد بالوصفة، لازم إني أنا أحط بيضة. البيضة إيش بتعطي؟ بتعطينا نعومة للبن، وبتعطي كمان تماسك للبن. النعومة بتاخذوها من الصفار والتماسك بتاخذوه من البياض. فأبدا حتى لو حطيتوا نشا أبدا ما تستغنوا عن حبة البيض. هلا في دائما لا ما بنحطش بيض بطعم باللبن، ابدا ما له اي طعم وما بيغير عنا لون اللبن. فهي التفاصيل بس للناس مثلا اللي بتتحسس شوي عندي من اللبن. هلا هون طبعا البيضه عندي رح تكون بدرجه حراره المطبخ، وهلا هون رح اخلطهم كثير منيح مع بعض حتى يصيروا عندي روح وحده. طبعا الافضل هون تخلطوهم بالشبك. طبعا هاي من اسرار انه ما يفرط عنا اللبن، انه احنا وضع البيض، نحط حبة البيض، نستخدم النشا، وكمان في شغله كثير زمان كانوا يعملوها، يمرقوا اللبن بالمصفاي. يعني خلطناه يحطوه بالمصفاي وينزلوه من خلال المصفاي. يعني انا على طول مسكت العلبه ودرتها في الطنجره. لا هن بيكونوا ركبوا المصفاي على الطنجره، المصفاي عاديه زي عاديه. ايوه، وحطوا اللبن وضلهم يحركوا فيه. هاي الطريقه ابدا ما بيفرط معهم اللبن. اوكي. هل السبب عشان تنعيمه يعني هسا انت شوف قوام اللبن الموجود عندي على أيوة. لازم يكون عندنا قوام اللبن كثيف بتحسه، وبنفس الوقت انه هو مش فارط، وبنفس الوقت بيكون عندنا يعني هيك بتحس فيه نعومه كريمه. ارجيني كريمه باللبن بس من اشياء بسيطه. هلا احنا انتم شايفين عندنا القوام سميك تمام. انا راح اضلني احرك عبين ما يغلى عندي. متى بنخفف اللبن؟ بنخففه بمية اللحمة. يلا هلا هون الاشي الثاني. هلا احنا يعني جد هلا شوف، اذا بدي اعمل مقارنة، انت حكيتي قبل شوي انه الشاكرية هي المنسف تبعنا. بس كمكونات غير لبن رايب او لبن زبادي تبع جميل. بس في اشياء ثانيه بتختلف فقط. هلا احنا عندنا اصول الشاكريه طبعا احنا شبيهه جدا في المنسف من حيث الخطوات. يعني هلا اللبن الشاكريه ايش بنحط عليه؟ هلا انا بدي احكي هون عن المنسف عن سوري عن سلق اللحمه. هلا هون انا عندي سلق اللحمه. طبعا عندي دائما هم دائما بفضلوا بالشاكريه انها تنعمل موزات. متوفرة موزات اعملوها، مش متوفرة بتعملوها بلحمة الكتف. وبالمناسبة يعني هي في كمان شاكرية على دجاج، بس أصل الشاكرية هي بتنعمل عنا على لحمة. هلا شو طريقة، طبعا أنا سبقت شوي في الخطوات، شو طريقة سلق اللحمة؟
بنحط معلقه سمنه، لازم نحط معلقه سمنه، وبنقلب اللحمه على الغاز، يعني بنخليها تاخذ عندي من نكهه السمنه. بننزل عليها المي، نتركها حتى انها تستوي. هلا شو المطيبات اللي لازم نحطها احنا على سلق اللحمه؟ لازم نحط البصل. طبعا هن عندهم البصل اساسي، وحتى هن بيستخدموا البصل، بيكون عندنا حبات صغار، يعني انا حاولت قد ما اقدر اني الاقي زرور بصل صغيره، لان هن بيحبوا انه يكون البصل نكهته كثير واضحه مع اللحمه. ورق الغار بالاضافه للهيل وعودين من القرفه، ما بحطوا اي نوع من بهارات الرش، كلياتها بهارات صحيحه. بتركوا اللحمه حتى تستوي. بدي هون انا ميت اللحمه غليتها، بس هسه شوفوا بدي انزل، لا خليها بدي انزل قطع اللحمه. هلا هون بدي ابلش انزل قطع، بنحطها. اذا حبيتوا تشيلوا اللحمه من العظم بصير، فعشان هيك بس انا بحبها هيك انه تكون بالعظم. هلا عندي نرجع بنحط هون. والله موزات عم بودنه. قلت خلص اليوم يوم عيد الكل. ما شاء الله، شو هالطنجرة هاي، من وين بيطلعوا قاعدين؟ بس عشان تعرف طناجر جوليا. نعم هيك. بسم الله. هلا بالمرحلة هاي بننزل المي، يلا بنخفف حسب القوام اللي احنا بدنا اياه. نحكي بسم الله. هلا عشان هيك هي المي مش لازم انها تكون عليها بهارات، لانه انا بدي احافظ انه يكون عندي لون اللبن يضلوا على بياض. كيف احنا عندنا الجميد المنسف ما بنحط عليه اي نوع من انواع البهارات الا حواجه المنسف وكم حبه من حبات الهيل، وفي ناس بتعترض عليه لانه احنا ما بدنا نغير طعم الجميد. صح. ونفس الشيء هم عندهم الفكره ما بدهم انهم يغيروا طعم أو لون اللبن إنه يكون عندنا أبيض. فشوفوا ما شاء الله اللبن مثل الكريمة، يعني أبداً ما تستهينوا بحبة البيض وما تستهينوا بالنشا. هلا هم إشي أساسي بحطوه، يعني إنه هم بحطوا البصل اللي سلقوا فيه اللحمة، يعني هاي بحكي لك عشان هيك يغلى يرجع اللبن ياخذ نكهة أقوى من اللحمة، وهاي الخطوة اختيارية. عشان هيك هم بحبوا إنه يكونوا البصل روس صغيرة. بتكون أرتب على التقديم. نعم. هلا أنا بدي أخفف شوي وراح أتركهم شوي يغلوا مع بعض وبعديها بنصبهم. والله هالموزات إنهم حشمات الشيف. حشمات صح؟ ولا أطيب ولا أحلى. بدي أرجع أحط شوية. طبعا التخفيف عندنا من مرق اللحمه. راح احكي شغله بالنسبه للتقديم. طبعا بتحطوا على الوجه شويه صنوبر، في ناس ايش بتحب تعمل؟ بتحب تقدح الصنوبر وتحطوا مع اللبن. هاي الخطوه بترجع لكم. هسا مرق اللحمه اللي بيضل في انا بحكي خيارات، يعني انه بتفلفلوا فيه الرز، يعني مثلا بتحط شوي مع الرز عشان تاخذ النكهه الاقوى. بتحط لك مثلا كاسين من مرق اللحمه على طبخ الرز، فبتاخذوا شاكريه ما صارت. طبعا الرز اللي احنا مستخدمينه اليوم بالوصفه هو رز تايجر متوسط الحبه.